اهلا اهلا مرحبا، كيفكم؟ الله يحفظك. شو هالرزيلة هاي الزعرة هيدا؟ كلها سوا. الساعة 8:30 تقريبا قاعدين هوني، وصعدوا علينا 21 قذيفة هوني. هادول المخربين العكيريت. هذا إذا في عدد لازم ندعسهم بهالشدة، لأنه هاني بجبهة دفاع، خطنا نحن من هون لسوريا كلهم علينا، كلهم على الضيعة هيدا. هذا مسدس، هذا تحريبه كله سوا، لكن الشعب عكريت. لا.